شي. سماعات، سماعات صغيرة حلوة تبين. وهذا التليفون، خلي التليفون ايه هذا، خليه رجاج. وانا حلو، هاي يدخل هنا الجيب، كل شي مرتب حلو. okay شو مرتب. هسه انتظر ولدي يجي حتى نطلع وياه. لك هلا حبي، شلونك؟ مشتاقين. لك وينك يابا؟ الحمد لله انا بخير الحمد لله. شلونك انت، اخبارك؟ احنا والله مشتاقينكم. شوف هاي الحالة الشيك. لا اخوي ما يصير هيك، هسه تقبل على اختك. لا عمي حقك، خجلتنا بصراحة. هسه احسبها علي ونعم التربية والاخلاق. لا عادي ولا يهمك، اشكرك اشكرك اخوي، الله يسلمك. بس رديت اقول لك شغلة، حبيت وحدة وانا اتقدم لها وبصراحة ما اعرف شو اقول لك، يعني عندي مشكلة بصراحة. مشكلتي هي الو، اقول لك المفتاح مال البيت اللي اعطيتني قبل شوية ما دا يطوب. هي هاي مشكلتك؟ ما تعرف الطبوبة؟ شنو؟ مشكلتي مو هنا عيني، مشكلتي غير شغلة. مو لك حاولت اياه ودا اطبب وهم دا يطب المفتاح. بدي اشوف لك فد فيديو بالنت بلكي تعرف شلون اطببه. مشكلتي مو هنا، الله لا يوفقك فضحتنا. السلام عليكم. وعليكم السلام. ولك يا نت ما دا يفيد، اريد حل. زين جربت تحط له دهن؟ جرب حط له دهن بلكي تفوت. لك هو هذا عجبني اشتعل صفعتك، راح جبت نصيب وصاير براسي شريف وتقبلها على اختك. شنو تسوي لك؟ خلاص انا ما اتحمل، راح اروح. لك هو شنو محرك مال السيارة جربته ما يفوت. خلاص انا زهقت راح اروح. ولك وين رايح؟ وين رايح؟ لك انا اطبب لك اياه. طبب. اركض اخوي عامر، اركض الخطر، الله لا تظلمك.